وحشتوني. بقالنا اسبوع غايبين، محدش دخل سأل عليا يعني. ما علينا. طبعا ملاحظ من صوتي ان انا تعبان وعيان، فده كان السبب ان مفيش فيديوهات نزلت الاسبوع اللي فات، ولكن هصور الفيديو ده وامري لله عشان مش هينفع اقف اكتر من كده. اتمنوا لي الشفاء العاجل. قبل ما نبدا الحلقه بتاعتنا هقول لك انت اكيد فتحت اليوتيوب في اي وقت ولقيت بقى ايه الفيديوهات اللي بتصور لك بتاع اكسب $30 في نص ساعة، اكسب $100 في ساعة، اكسب $50 في 5 دقايق، وفيديو عامل لك البحر طحينة وراسم لك عليها سفينة وكل الكلام ده مفيش اصلا، انت فاهم يعني. ما علينا. وانت اكيد دخلت وشفت الفيديو ودخلت سجلت في الموقع وبتاع واتضحك عليك في الاخر. احب اطمنك انك مش لوحدك وانا حصل معايا ده كتير. فهات كوبايه الشاي بتاعتك وتعالى عشان نتكلم مع بعض شويه. بص يا سيدي، طبعا انت حصل معاك الموقف ده كتير، وفتحت الفيديوهات دي واتفرجت عليها ودخلت سجلت في الموقع واشتغلت عليها وضيعت عليها وقت مش اقل من 8-9 ساعات، عشان انت خلاص بنيت احلامك عليها، وان ده خلاص تعتبره بقى مصدر دخل ويدخل لك فلوس في الشهر، وقلت ده انت هتبقى غني منها. بص يا سيدي، انت مش لوحدك، ده حصل مع ناس كتير. بس هقول لك انا كم حاجه كده عشان ما تقعش في الحاجه دي تاني، وعشان تغير تفكيرك عن الفلوس وعن ازاي تجيب فلوس وعن حياتك عامه يعني، وعن الشغل. اولا لو انت فكرت بمنطقيه وكده بتفكير سليم لمده 30 ثانيه او 5 ثواني حتى قبل ما تفتح الفيديو، هتتاكد ان مفيش طريقه تكسبك $100 في ساعه، ولا $50 في 5 دقايق، ولا $30 في نص ساعه. مفيش طريقه في العالم هتعمل معاك ده. لو الشخص اللي بينزل الفيديو ده فعلا بيكسب $100 كل ساعه، 50 ايا يكن يعني، بيكسب اي مبلغ بالكلام الكبير اللي بيقولوه ده، هو مش هيطلع يصور الفيديو ده وينزله لك. خلينا متفقين يعني. مش يعني نفرض يا عم ان هو شخص نيته سليمه وان هو عايز يساعدك تكسب فلوس ومش عارف ايه. الانسان بطبعه مادي، بطبعه ان انا لو انا بشتغل في حاجه بتجيب لي فلوس كتيره، انا مش هضيع وقتي في حاجات تانية واسيبها، فاهمني؟ الا لو الحاجه دي انا بعملها بتتعمل معايا برتم معين. يعني بشتغل الشغلانه دي شغاله معايا برتم معين، ان من وقت الفلاني لوقت الفلاني وبتخلص. واحد شغال في شركه، في بنك، في مستشفى، في الى اخره، فهو مقيد بليميت معين بيخلص شغل، فبيبقى عنده وقت فاضي يعمل فيه لوحده. انما حاجه زي دي مش مقيده بليميت معين ولا بساعه معينه ولا باي حاجه، وممكن لو انا قعدت طول اليوم شغال فيها على حسب كلامه اللي في الفيديو، لو انا اشتغلت فيها فعلا طول اليوم كل ساعه عبط اللي بيقولوه ده، انا ايه اللي هيقومني اصلا؟ يعني معلش، انا ايه اللي هيقومني الا لو هنزل ساعتين مع اصحابي وارجع، هنزل اقضي مشوار وارجع. انما انا قاعد في البيت ما اعملش حاجه، ومعايا اللابتوب والكمبيوتر ومش عارف ايه والتليفون والجو العبط اللي بيقولوه اكسب بالتليفون مش عارف بتنجان وانت نايم والعبط ده. لا ما انا قاعد، ما هفتح اللاب واشتغل، هشتغل اجيب فلوس ما زي ما بيقولوا. انا اصل معلش، انا لما اطلع بقى اعمل فيديو 10 دقايق، ال10 دقايق اللي انت بتشوفها دي هي بتبقى متصوره في ساعه اصلا، لان انا ادي ساعه، الساعه دي على حسب كلامه ب$100 يعني على في الوقت اللي انت تشوف الفيديو دي هي 1500 جنيه. لا ما طيب، ما ادي كده 1500 جنيه ضاع. هيشتغل المونتاج اللي انت بتشوفه ال10 دقايق اللي انت بتشوفهم دول بيقعدوا يتمنتجوا من 5 ل8 ساعات، فناخد المتوسط انه 5 و8 13، فيبقى انت بتتكلم في ايه؟ في 6 ساعات ونص. يبقى انت 6 ساعات ونص في $100 $650، يبقى انت بتتكلم في كام؟ في رقم انت كده بتتكلم في $750 عشان ضاعوا منه عشان ينزل لك الفيديو معاليك. طب انا لو انا هو شخص بنتكلم كبزنس بقى وراجل شغال وبتاع العبط ده،
لا هو مش هيضيع من ايده 750 دولار عشانك. خلينا ناصحين يعني، خلينا نفكر بعقل. هو بقى ايه، لا بيكسب 100 دولار في ساعة. هو موقع بيقول له انا هكسب الناس، هو عارف ان الناس مش هتكسب بس هو اللي هيكسب. يروح الموقع يعمل له سبونسر، يديله فلوس، ولو الناس دخلت سجلت من اللينك بتاعه ياخد فلوس عليهم، على كل واحد مبلغ ومش عارف ايه. وانت لما تشتغل انت ما بتاخدش فلوس، بس انت كل ما بتشتغل في الموقع هو بياخد فلوس عليك. فاللي هو يبقى انت السلعه بالنسبه له، انت بالنسبه له سلعه. انت من الاخر كده بالنسبه له عامل زي الجاينا ميكس في الثلاجه في عند السوبر ماركت. بالنسبه له سلعه، بيشتريك، بس بيشتريك من غير ما يدفع ولا جنيه. بيشتريك ان انت بتدور على الفلوس السهله السريعه اللي هي مفيش حاجه اسمها كده، مفيش حاجه اسمها فلوس سهله وفلوس سريعه. بس بيستغلك. وهو عمل فيديو خد 6 ساعات ونص، ما شغال 7 ساعات ونص 8 ساعات يا عم شغال على الفيديو اللي نزلوه لك ده، كسب قصادهم 1000 2000 دولار. يعني حاليا انت بتتكلم في 30 60000 جنيه في فيديو 10 دقايق في 8 ساعات. انت سلعه بالنسبه له، هو كسب عليك. واصله لك؟ فانت لازم تحط في دماغك ان انت مفيش حاجه اسمها فلوس سهله، مفيش حاجه اسمها هكسب مليون جنيه في سنه. مش هتكسب مليون جنيه في سنه الا لو انت عامل بيزنس، والبيزنس ده بقالك فتره شغال عليه وشغال له بقى ماركتنج وبراندنج ومش عارف وبتنجان ومسابقات وبتاع، وبتعلي من شغلك. الكلام ده بقى بعد سنه سنتين من الشغل هتيجي سنه هتكسب فيها مليون جنيه في سنه، ماشي. فانت لا هتكسب دولار ولا 50 ولا 10 ولا 100 ولا اي حاجه، مش هتعمل الكلام ده. لازم تحط عندك كونسبت في دماغك ان الفلوس مش سهله، مش هتتجاب بسهوله، مش هتتجاب بسرعه. لازم تسعى وتجتهد وتتعب وتشتغل يعني حتى لو هتشتغل من البيت برضه هتتعب. يعني سواء كنت هتعمل فيديوز كونتنت كريتور والله، وهتعمل فيديوز ومش عارف ايه وبتاع، هتتعب. يعني هتتعب في كتابة سكريبت، وهتتعب في شغل تصوير، وهتتعب في مش عارف بتاع ده مونتاج، ولسه هتصرف من جيبك تجيب مثلا اضاءات، مش عارف كاميرا جديدة الى اخره. هتشتغل فريلانسنج هتتعب برضو على ما تعمل بورتفوليو كويس ليك، وتجيب اول كاستمر، وتبتدي ان انت تعمل لنفسك يعني اسم. وانت ممكن تشتغل اصلا مثلا بتاع 10 20 بروجكت فور فري ببلاش، ما تكسبش منهم ولا جنيه، عشان بس تعمل لنفسك اسم. بعد كده يجيب فلوس كتير ومن البيت ومش عارف ايه، وتبقى واخد بقى تقييمات عاليه و5 ستارز ومش عارف ايه وبتاع. بس تعبت انت في الاول وساعات. الفلوس مش هتيجي الا لما انت تتعب وتسعى. بعد كده ممكن تجيب يعني يجي لك فلوس كتير باقل مجهود، بس انت عملت المجهود كله اتكدس في الزقه الاولى. انت خلاص يعني انا يا عم هشتغل فريلانسنج بروجرامينج، انا ضيعت وقت في كورس، بس ده مش تضييع وقت، ده كان حاجه اسمها استثمار وقت، تايم انفستنج. انا استثمرت وقتي في الكورس ده، خدته كام ساعه ايا يكن، قعدت فيه شهر باخده يا عم، بس اتعلمته. ملخص كل الكلام ده 3 حاجات. اول حاجه، مفيش حاجه اسمها فلوس سهله، الفلوس ما بتجيش بسرعه. انت لازم تسعى وتجتهد وتعمل، وحاول ان انت تسعى بحاجه تليق بيك، تليق بالبيت اللي انت طالع منه، بالمجتمع اللي انت عايش فيه. حاجه مش اسفاف، يعني معلش ما تطلعش تقدم اسفاف عشان ده الترند فتكسب فلوس من البتاع، هتموت بعديها، مش هتكمل شهر وهتلاقي نفسك ميت ورحت والناس نسيتك، مش هتكسب تاني فلوس. ولما تطلع بعد كده تاني او تعمل حاجه تانية، خلاص انت اتحفظت في الذاكره ان انت شخص بتاع اسفاف. الناس بتهيص مع الاسفاف لفتره وبعد كده ما بتحبوش، لما بيزيد عن حده ما بتحبوش، هتبقى انت موتت نفسك بنفسك. تاني حاجه برضو حط في دماغك ان انت لو الشخص اللي قدامك ده ما قدملكش سلعه، يعني قال لك انا هكسبك فلوس بس ما قدملكش سلعه ان انت تكسب منها فلوس، فتأكد بنسبة 1,000,000% ان انت السلعة. من الاخر سكة ودغري، مش هنهزر، مش هنطبطب على بعض. انت السلعة، يعني انت بالنسبة له حتة ازازة جوينا رايب زبدوه في تلاجة في سوبر ماركت، هي ده اقل تشبيه ممكن يشبهك بيه. سلعة هيبيعك للسبونسر بقى بتاع الموقع اللي هو بيقول لك خش اكسب منه
لا للعبه اللي بيعملها مش عارف ايه، للبتنجان ده كله، خلاص انت سلعه بالنسبه له، انت حته ازازه زبادو بالفراوله في التلاجة. بس تالت حاجه، لازم تغير المايند سيت بتاعتك عن الفلوس وانك ازاي تكسب فلوس. ولازم تحط في دماغك ان انت اللي تعمل الفلوس، مش الفلوس اللي تعملك. انت اللي بتعمل فلوس، حتى الفلوس لو اللي معاك خلصت، حتى لو انت الحاجه اللي انت بتعملها بتجيب منها فلوس دلوقتي ما بقتش بتجيب فلوس، فانت خلاص انت متعلم ازاي بتجيب فلوس، فاهم؟ هتبقى بعد كده سهل تعمل اي حاجه تاني تجيب منها فلوس. خلاص انت بقى عندك ال زي ما بيقولوا، انت بقى عندك قدره التحمل انك تسعى تاني وتجتهد وتعمل، ومش هيبقى ازمه بالنسبه لك عشان تعمل فلوس، بس مش الفلوس اللي بتعملك. بالاضافه ان انت تقرا في كتب التنميه الماليه وتغير المايند سيت بتاعتك. ولو انت حابب تقرا في كتب التنميه الماليه ومهتم بالموضوع ده، فكترشيح مني لازم يعني اقرا كتاب بتاع الاب الغني الاب الفقير. الكتاب ده جميل جدا، هيغير فكرتك عن الفلوس وهيعلمك ازاي تجيب فلوس وازاي تعمل فلوس وازاي تتعامل مع الفلوس. بص من الاخر الكتاب ده مفيد جدا، انا هحط لك صورته هنا كده عشان لو انت من الناس اللي ما بتقراش وما سمعتش عنه، فدي صورته عشان تبقى انت واصله لك يعني. بس وبكده نكون وصلنا لنهايه الحلقه. اتمنى تكون حلقه خفيفه ولطيفه، و يعني ان شاء الله تكون حلقه كويسه يعني. بس وطبعا لو انتوا بتشوفوني على اليوتيوب فما تنسوش تعملوا لايك وكومنت وسبسكرايب، وتنزلوا تفعلوا الجرس وسبسكرايب بالله عليكم، يعني عايزين نوصل 1000 سبسكرايبر يعني. الموضوع مش صعب وانتوا تقدروا توصلونا لحاجة زي دي. بس كان معكم، ولا اقول لكم انتوا عارفيني خلاص. تصبحوا على خير.